لا بيعرفوا يقولوا bonjour ولا good morning، وكل شيء بالطب معربينه. ولما بترجع لتاريخ بشري ولبنان ما كان في شيء اسمه سوريا. عم بقول له please تعطيني شوكولامو، فقال لي شو؟ قلت له والله ما بعرف، ما هيدا مش مترجم بالعربي، اسمه شوكولامو. شوكولامو.